ورحمة الله وبركاته. الناس اللي مهتمية بالزراعة تعالوا كده، في بعض الحاجات الخطأ معمولة في الشجرة هنا دي لازما نكتشفها مع بعض كده. أول حاجة الشجر اللي بيفرد زي شجرة العنب، زي شجرة أم الفواكه اللي احنا ماسكينها ديت، لازما تكون الفرع مربوط أو مشدود على حاجة، تمام، أو على الأقل خالص يكون مشدود. في دي احنا هنعملها، هنربطها كده بأي حاجة، بس طبعا عشان أنا ماسك الكاميرا فمش هعرف أصورها لكم، لكن لازم تكون مشدودة كده عشان الفرع يشد، تمام. أنا أكون استفدتوا. السلام عليكم.